غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي هو مهم ومهم بزاف، واللي هو التاثير ديال اشعه الشمس على البشره ديالنا. اللي خصكم تعرفوا هو انه او مومون اللي كنخرجوا من الدار كتكون البشره ديالنا متعرضه لاشعه الشمس. خرجنا سواء نديروا لي كورس ولا نمشيو للخدمه ولا نديو الدراري للمدرسه ولا في البحر ولا في لابيسين، كتكون البشره ديالنا متعرضه للاشعه ديال الشمس اللي عندها اضرار كثيره على البشره، سواء حروق على مستوى الوجه ولا على مستوى الجسم، سواء ظهور علامات ديال تقدم ديال السن بشكل مبكر، سرطان الجلد او لا ايضا لو ستريس اوكسيداتيف. دونك باش نتفاداو هاد المشاكل هادو كلهم لازم اننا نعطيو واحد الحمايه للبشره ديالنا. داكشي علاش غادي نهضروا على واحد المجموعه اللي هي مجموعه جديده اللي غادي نكتشفوها في لو كاتالوج ديال شهر 7، واللي هي المجموعه ديال سان 360. مجموعه اللي كتعطي مجموعه من منتجات اللي مدجوره خصيصا للحمايه ديال البشره وديال الجسم. دونك هاد المجموعه هذه هي فيها واحد لا تكنولوجي اللي هي واحد لا تكنولوجي ملتي ريز. هاد لا تكنولوجي طورات خصيصا المجموعه ديال سان 360. فهاد لا تكنولوجي شنو كدير؟ الوغ هاد لا تكنولوجي فيها دي فلتر ضد الاشعه الفوق البنفسجيه واسعه الطيف. وهنايا غادي نتوقف عند هاد النقطه هذه، لانه خصكم تعرفوا انه كاينين جوج ديال الانواع ديال الاشعه الفوق البنفسجيه. كاينين الاشعه الفوق البنفسجيه بي اللي هما لي يو في بي، وهما اللي كيتسببوا في الحروق على مستوى البشره ديال الوجه والجسم، وايضا في الاضرار على مستوى ديال الخلايا. كاينين الاشعه الفوق البنفسجيه ا اللي هما لي يو في ا، واللي هما اللي كيكونوا كيسببوا سرطان ديال الجلد او ايضا ظهور علامات تقدم السن المبكره. دونك ملي كنختاروا واحد لا كريم سولير واخا انها تكون فيها عامل حمايه ضد الشمس مرتفع، هذا ما كيعنيش انها كتحمي من لي يو في بي ومن لي يو في ا. دونك دائما خصنا نحرصوا انه ناخذوا واحد لو برودوي اللي كيعطي اللي فيه دي فلتر ضد اشعه الشمس الفوق البنفسجيه واسعه الطيف. دونك هذا من جهه. بالاضافه لهاد لي فلتر هادو كاينه لا فيتامين او اللي كنعرفوا انها مضاد اكسده، واللي الدور ديالها هنا هو انه كيبطل المفعول ديال لو ستريس اوكسيداتيف اللي كيكون ناتج على التلوث ولا ايضا على اشعه الشمس. فشنو هو لو ستريس اوكسيداتيف؟ الوغ لو ستريس اوكسيداتيف ولا الاجهاد التاكسدي هو تراكم ديال لي راديكو ليبر هما اللي كيسببوا في اضرار على مستوى الخلايا، على مستوى البروتينات وعلى مستوى لا دي ان. دونك لا فيتامين او كتحبس هاد المفعول ديالو. الوغ اون باراليل مع هاد لا تكنولوجي هادي كاينين مكونات وحده اخرين. كاين مكونات طبيعيه سويديه. دونك كاين مستخلص ديال واحد الفاكهه اللي هي كلاود بيري اللي هي واحد النوع جد نادر ديال التوت، بالاضافه للخلاصه ديال لو كوتون سكانديناف. الوغ هاد المكونات بجوج هما غنيين بالسكريات بالمعادن وبلي بوليفينول. الوغ السكريات والمعادن الدور ديالهم هما كيعطيو ترطيب للبشره وكيديروا واحد لا باغيير طبيعيه اللي كتحمي البشره ديالنا. ولي بوليفينول الدور ديالهم هما عباره على مضادات اكسده اللي كيعطيو تهدئه للبشره وكيحميوها ايضا. بالاضافه لهذا الشيء التركيبه ديال المجموعه ديال سان 360 هي تركيبه مقاومه للماء ومقاومه للعرق. يعني سواء خرجنا نديروا لا مارش ولا كنديروا لو سبور ولا كنعوموا، يعني كتفزق البشره ديالنا، هذا ما كيعنيش انه صافي كيمشي المفعول ديال لو برودوي، ولكن ضروري من انه نعاودوا استعمال ديال لو برودوي كل ساعه. يعني مالغري انه كنعرقوا والمفعول ديال لو برودوي كيبقى، ولكن ضروري انه بعد كل ساعه نعاودوا نستعملوا المنتوج. دونك في هذا لو كاتالوج غادي ولا بلوتو في لو كاتالوج ديال شهر 7 غادي نتعرفوا على ثلاثه ديال لي برودوي. اول برودوي هو لا لوسيون ديال الوجه ديال لو كور. دونك الحجم ديالها 125 مليلتر وفيها عامل حمايه ضد الشمس 30.
دونك لو برودوي الثاني هو اون كريم خاصه للبشره الحساسه ولا البشره ديالنا الا كنا غادي نجلسوا واحد المده طويله تحت الشمس، لانه فيه عامل حمايه ضد الشمس جد مرتفع 50 بلس. وبالاضافه لهذا الشيء الحجم ديالو هو حجم ديال 50 مليلتر اللي نقدو نهزو معنا فين ما كنا. الوغ لو ترويزيام برودوي اللي غادي يكون في الكتالوج شهر 7 هو اون كريم سولير خاصه بالاطفال. دونك فيها عامل حمايه ضد الشمس مرتفع اللي هو 50، وهي اون كريم اللي هي خاصه بالبشره ديال الاطفال لانه البشره ديالهم كتكون جد حساسه. اللي بغيت نزيد نقول على هاد لي برودوي هادو هو انهم التركيبه ديالهم ولا لا كريم ماشي دهنيه وكتمتص بشكل سريع من طرف البشره وما كتخليش دي ريزيدو ولا ما كتخليش طوابع بيضاء على لابو. دونك فوالا نتمنى انه تكون لا فيديو فاتكم، واللي بغي نقول لكم هو ما تنساوش الحمايه ديال البشره ديالكم سورتو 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 في هاد لا بيريود فصل الصيف اللي كتكون الشمس قويه بزاف. ولكن رغم ذلك حنا كنعرفوا انه المغرب ديما عندنا شمس قويه، دونك دائما حميو البشره ديالكم من جميع الاضرار اللي تقدر تصيبها. وموعد ديالنا ان شاء الله في نوفيل فيديو.